وقاية. يا سلام، نرجع مرة ثانية للوفاده. يلا بسم الله. عن الثقافة الاسلامية. خليك كذا مبسوط. واحد رفاده سقاير واحد الصوت. يلا الثقافة الاسلامية وكلكم ثقافة. احمد الحبشي وخر من الكاميرا. الله انا قاعد ابعد من الكاميرا. طيب يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. تعظيم. تعظيم الاجابة. الو خذ راحتك. 135 نقطة لفريق الوفاده. ننتقل فريق الرفاده. يلا بسم الله. السؤال لكم عن الثقافة الاسلامية. شوف الاسئلة وش يا شباب رجاء. خالد حامد وصل. لا تستعجل يمين ويسار، لا تستعجل. خالد اللي عندك شاورما وشو؟ شاورما دجاج يا حبيبي. طيب دجاج. ما شاء الله. يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. الاحتفاء. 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 الاحتفاء الاجابة الصحيحة. ابطال. 125 نقطة. اللي قبل شيء التكبير التوبة. يلا خذها. نرجع فريق السقاية. يلا السقاية برضو عن الثقافة الإسلامية. اقرا اليسار انت. ركز. هو ما يدري. النبي عليه الصلاة والسلام. يمين. يمين. تحفيز. التحفيز. ما هو ما يدفعك نحو الامر. التحفيز. التحفيز الإجابة صحيحة. كفو. يا اخي نقرا انه يكون في لخبطة ما شيء. ادري التوتر خلاني اتاخر والله. بس افا. 123 نقطة للسقاية.